الخير عليكم. أنا اسمي كريم، والناس بتسألني على حاجات في التكنولوجي، إيه أحسن لابتوب سعره مناسب أقدر أشتريه، إيه تابلت كويس للولاد، سكيورتي سيستم أجيب ولا أجر، كاميرات and so on. فأنا حبيت ألم كل حاجة أنا اكسبيرينس عشتها في حياتي، سواء عن تجربة شخصية أو حد قال لي عليها. أنا قررت أجمع كل ده في برنامج واحد، حلقات، والتشانل بتاعتي هيبقى اسمها كيب اب ويز كريم. اتمنى ان هي تعجبكم الحلقات. عشان تتابعني اعمل سبسكرايب ودوس على الجرس عشان يجيلك الحلقات اول باول. من فضلك اعمل شير لو حاسس ان الفيديو كويس وعجبك ويمكن حد تاني يستفيد، واكتب لي في الكومنتس لو عجبك ما عجبكش ايه تعليقك. هبقى موجود معاكم على اليوتيوب تشانل وعلى الفيسبوك بيج. اتمنى الفيديوهات تعجبكم، واتمنى يبقى معايا حد اللي عايز يطلع معايا في البرنامج عنده اي اقتراح اهلا بيه. يا ريت يتواصل معايا وخلينا نبتدي نتبادل الخبرات ونوفر على نفسنا يعني مبالغ وتضييع وقت كبير بان احنا ناخد احسن حاجه من كل حد. انا عندي منتجات كتير اتكلم عنها. انا هبتدي بالتكنولوجي اول حاجه، وزي ما انتم شايفين عندنا حاجات كتير ان شاء الله نعمل عنها حلقات. اجين تشجيع كلية ولا يخليني استمر. لو مفيش تشجيع انا مش هستمر. ثانك يو ونشوفكم الحلقة الجاية.